السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول سيارة أفكها أزعل يعني ما في تسريب من هنا ولا تسريب من هنا، فيها مسفير. للأسف المسفير بسبب ال- النشفان بتاع الربر هنا، فالكويل اتخرب. هنا برضو الغرفة رقم 1 اتخربت كويس. هنا ما فيها حاجة، الطرف اليمين ما فيه شيء، اللي هي تندرة. للأسف أول فكة ليها. نشوف الكويل. شرب زيت باقي اخوانه ما صار لهم شيء. ربنا يعوض عليهم. الطرف اليمين نظيف، لكن طبعا ما بنستناه. ناس كثير حتسأل السبب شنو. السبب الزيت، النوع، سخانة عالية، حاجتين ديل، سخانة زيادة ونوع الزيت. ده الكويل رقم 3 اللي هو 1357. تخيلوا ده هو الوحيد طلع ماسك في الغطاء كويس، ومن شدة ما ناشف. شوف هنا ده انتنت يعني، رغم انه طلعته دغري. شوف هنا ده قاعدة دي طلعت وقعدت في الماسورة. ده ناشف. تخيلوا ده ما مسرب كتير لكن لين، ده لين. سبحان الله سبحان الله، يعني من الأعطال الغريبة شديد. طيب الزرار، وشاطر اللوغو 45 درهم. السيلات بتاعت الكويل الواحدة ب 8 درهم، الأربعة ب 35. الكويل ب 220. البلك ب 33 اللي هو 72. البلكين بتاع 1 و3 اللي هم فيهم زيت وارد استعصب. طبعا نظام البلد دي العطل ما يعتبر، العطل يكون مرة واحدة، فبتتخلص من أي شكك وكده. طيب ليه رقم 3 كان واضح إنه مهرب ومسرب. البلك بتاعه كان مرخي. الأول البلك بتاعه كان مرخي، كان مهرب الحريق بتاع المكنة، سخن بالستيل، سخن بالكويل، بهدل الدنيا كلها. زين.